شايفه؟ بقدر اخذها بايدي، اعمل لها هيك تختفي وارجع اطلعها. طحريشه. ليه؟ شايف الترابيزة؟ ايه. اوف. ايدك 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 ايدك، لك بخفيك انت معه كمان. الله اكبر. لك الله يمسيكم بالخير. عملنا لكم الحلقة الماضية عن السحور المصري، اجى اليوم دور نعمل لكم حلقة عن السحور السوري، بس اليوم بنكهة مختلفة لأنه حيكون آخر سحور إلي مع أخي وحبيبي بشر، فتعالوا معي نشوف شو حناخذ. بشر. اهلا ابو النور. والله أهلا بدنا نشتاق حبيبي. لك يا والله رفيق. وانت اكثر يا حبيبي. والله بدك توحشنا. والله وانت اكثر. الله يسعدك يا رب. شو عم تساوي؟ والله عم ساوي سحر. ورجيني. شايف هالورقه؟ شايفة. بقدر اخذها بايدي، اعمل لها هيك تختفي وارجع اطلعها. طحريشة. إيه، تعال شوف هذا السحر معلم، شايف الترابيزة؟ ايه. اوف، لك شو هاد؟ لك هذا السحر اللي على اصوله، هذا احلى سحور سوري بتاكله مشان تصوم بكره صيام pro والله max. طلعت مالك قليل يا أبو لك النور. انو لك شو جايب لك قصص، جبنا لك جبنه شلا، لبن مصفى، لبنه مدعبله، ورق عنب، مسبحة، شلونك فيها؟ والله شيء على الاول. شي على الاول ما. بس هاد شو هاد؟ هذا ما رح اقول لك شو هو، هذا للاخير. الاخير حط من ايدك، حط من ايدك. معلم خذ لك لقمة هالجبنه. افتح افتح. لك اه يا خاينين، اخ من عم تتسحروا ومن دوني كمان. معلم مالي بسيطة معلم، مرق لنا اياها هالمرة. والله بتموت عليك حماتك. طعمونا. خذ لك وحده ورق عنب. يا سلام. لا والله بايدي معلم، روح عطيها. عود عود لقلك تعال. اصغر مخللايه. شيء ظريف والله. لك المخللايه بالمسبحه معلم، عطيها وحده هيك. دوقني اللبنة. سمعني صوت القرشه. بسم الله. هذا شيء فوق البكالوريا. هذا كثير بطعم الشيدر. شيء على الاول. دق لي هالجبنه الشلال معلم، هي على الطريقة الحلبية، زيت ونعنع. خذ لك لقمة هالشلال من ايدي. كيفك فيها؟ عالمي. لك انت العالمي. والله عالمي. بتعرف شغله؟ شو؟ اطيب الشي ورق العنب، قل لي ليش؟ ليش؟ مو لانه غرقان بدبس الرمان معلم. لانه لانه قسما بالله دايب، شو؟ يا سلام. فارض فرض معلم. والله معلم رمضان pro max، رمضان على الشوارب بكره. بدك تصوم احلى صيام لانك وين بتصحر احلى الحلاوة؟ سحور. أبو لا البيش. حلاوة اخر شيء. هلا. لكن الحلاوة والكندر والله اخر شكلها شيء. ظريفة بس. ايدك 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 هذا. شايفين هذا الصحن؟ لك بخفيك انت معه كمان. الله اكبر. لك يفضح عينك وين رحت فيه؟ معلم بده يحط لي حلاوة مع كندر مع حادق مع مالح، معلم خفيته راح، الله يسهل له. أنا وينك؟ بس نخلص سحور بنجيبه بيتحلى معنا معلم. أصلاً. كمل لي سحورك لشوف، خلينا نعرف نتصحى. الحلقة الماضية معلم عملنا حلقة عن السحور المصري، فاليوم بدنا نعمل حلقة عن السحور السوري، فشوية أصناف تشكيلة خفيفة نظيفة معلم ما بتضر. هلا أنا بطبيعتي بحب الخبز المشروح أكثر من الخبز اللبناني، تمام؟ بحس سبحان الله بيعطي نكهة للأكل، هذا الخبز اللي تربينا عليه نحن ببيوتنا. حمص طعمته ممتازة، بياخذ العقل، بس فيه شوية ليمون زيادة. نشوف باقي الأصناف، نشوف شو الدنيا شو الترتيب. ما حنخلي السحور هذا يمرق هيك مرور الكرام. شوف هاللبنات، ها؟ بسم الله. مع وحدة زيت الزيتون، ما عليهم اي كلام. واحلى شغله باللبن المصفى اللي هي اللبنة انه الملح تبعها كتير خفيف، فهذا الشيء مناسب للناس اللي بتحب الاكل ملح خفيف. جبنه الشلل، جبنه الشلل على الطريقة الحلبية، اخواتنا الحلبية، زيت ونعنع، والله نحن بناكل مثلكم نحن شوان. الشلل يا جماعة اختراع، ما عليها ولا كلام ولا غلطه، بتاخذ 100 من 100، علامة كاملة، full mark. هذا اللبنة المدعبلة، هذا الاختراع جدودنا بزمانهم كانوا يساووه ايام ما كان في ثلاجات وبرادات، كانوا يجيبوا اللبنة وينشفوها ويتبلوها ويحطوها بزيت الزيتون مع حبة بركة، رشة ملح كانوا. ولا ورق العنب، هات لندوق، بسم الله. هذا ورق عنب مع دبس الرمان، وانا زلمة بحب كتير الحامض ودبس الرمان. ما عليه ولا غلطة ورق العنب والله. هذا كيري، تمام، جبنة مطبوخة بس بنكهة الشيدر، اختراع بيتي يعني. فكرة اختراع كتير طيب وبينافس والله، شغلة ظريفة على عالم. اما هدول اخواتي هدول بنتركهم للتحلاية للاخير، بنخلص سحورنا وبنرجع لهم. هن الحلاوة والمعروك الكندر. الله يديم علينا نعم. وين لسه في التحلاية؟ لك اي تحلاية؟ لك خذ لي الحلاوة، تعال. والله ما عاد في لك مكان. اخر سحور معك توصى فيك معلم، روح. بتعرف شغلة؟ شو يا اخي؟ راصص لعمار والله، عن جد رجعوا اذا بتقدر. لعيونك ابشر. لك هي عملة بتعملها فيني، بتتركني بلا سحور؟ معلم تركتك شو بلا بعمل سحور. فيك انا؟ تركتك بلا سحور، بس وينها؟ ما نسيتك من التحلاية. تحلاية. جايب لك. تسحر طيب، علي والجبنة السحور. واللبنة راحوا عليك معلم، راحوا عليك. ما انت تركتهم، كنت بدك تذوق هي. معلم نشوف دوقنا. انا حدوقك بايدي معلمي، هي معروك بالكندر. يا سلام، هي اللي بتشط وبتمط ولا لك هي حشكلوز باللوز معلم، وحشكنار بالخيار. لك روح، ريتو ما حدا ياكل بعدك. صحة وهنا اخي. روح يابا. لك يسلموا. تاخذ لك شقفة حلاوة؟ معك زبدة؟ زبدة لا والله ما عندنا. هي اصول الحلاوة بالزبدة. لا والله نحن ما عندنا اياها معلم. هات حلاوة. نحن بناكل حلاوة سادة، يعني انتو تذوقوا وانا ما ادوق. تعال شوف شو هالاختراع انا مدوقكم اياه وانا ما عم دوق. بسم الله. والله اختراع على العالم، معروك مع كندر، يعني هن دامجين بين الماضي والحاضر، بين سوريا القديمة وسوريا المستقبلية. هذا المعروك التراثي وهذا الكندر الجديد، فال mix طالع بياخذ العقل ولا غلطة. اخر شيء بنقول الحمد لله والله يديم نعمه علينا. هي كانت تجربتنا اليوم مع السحور السوري. بصراحة السحور السوري على العالم، بتصوموا صيام بياخذ العقل بكره. احلى شغل اليوم بسحورنا انه شاركنا فيه اخي بشر. وللي ما بيعرفوا لبشر، بشر لاعب خفه على فكرة، ها، وبيعمل حركات وقصص وسير. رح اترك لكم صفحته تحت تابعوه، بيعمل شغلات كتير حلوة. بشوفكم بفيديو جديد وبتجربه جديدة. بحبكم كتير، كل عام وانتم بخير، سلام.